قال مدرب المنتخب الوطني المحلي مجيد بوغيرة إنه يجب الحذر من منتخب الإمارات في مباراة ربع نهائي كأس العرب 2025. وأكد مجيد بوغيرة في المؤتمر الصحفي الذي يسبق المباراة أن التنافس سيكون شديدا بين المنتخبين. وأضاف الماجيك: ستكون مباراة شديدة التنافس ونحاول الرفع من مستوانا، علينا الحذر من المنافس، درسنا منتخب الإمارات ونعلم أنها ستكون مباراة في المستوى. كان هناك تغير في تشكيلة الإمارات، وهذا المنتخب حتى عندما يخسر تكون النتيجة متقاربة، وأعرف العديد من لاعبي المنتخب الإماراتي. وتابع: سنواجه منتخب الإمارات في ربع نهائي في مباراة خروج المغلوب، نستعد للمباراة وحرصنا على حصول التعافي والاسترجاع بالشكل المطلوب. أما عن الوضعية الصحية للثنائي خاسف وسعيود وإمكانية مشاركتهما أمام الإمارات، فقال بوغيرة: في يوم المباراة أقرر بشأن الثنائي، أما الآن فليس بإمكاني تقديم معلومات عن اللاعبين. ويستعد المنتخب الجزائري المحلي لمواجهة المنتخب الإماراتي في إطار ربع نهائي بطولة كأس العرب 2025. ويخوض أشبال بوغيرة الخميس آخر حصة تدريبية تحسبا للمباراة المرتقبة أمسية الجمعة بداية من الساعة 6:30 بتوقيت الجزائر. هذا ما قاله مجيد بوغيرة عن مواجهة منتخب الإمارات. وأشاد مدرب المنتخب المحلي مجيد بوغيرة بلاعبيه عقب الفوز على العراق، وأكد أن مباراة ربع النهائي أمام منتخب الإمارات لن تكون سهلة. قال مجيد بوغيرة في الندوة الصحفية عقب مباراة العراق: مواجهة الإمارات في ربع النهائي لن تكون سهلة، خاصة وأنه يضم عناصر مميزة. وأكد الماجيك أن الاسترجاع والتحضير النفسي من بين المفاتيح الأساسية حتى يكون المنتخب جاهزا بالكيفية اللازمة لمباراة ربع النهائي. أما عن الوضعية الحقيقية أمام العراق والتأهل في صدارة المجموعة، فقال بوغيرة: حققنا المطلوب وخطفنا صدارة المجموعة عن استحقاق، والآن سيبدأ العمل الجدي الحقيقي في الأدوار القادمة. وأضاف مدرب المنتخب المحلي: عندما بدأنا أول مباراة لم نلعب بشكل جيد، لكن فخور جدا بردة فعل اللاعبين في المباراتين السابقتين. وتحدث بوغيرة عن مباراة العراق والفوز المحقق. دون شك طرد لاعب العراق غير الأمور، لكن المنافس لم يكن سهلا، وحتى ب10 لاعبين المنتخب العراقي غلق جيدا المنافذ، لكن حققنا الأهم بالتسجيل قبل نهاية الشوط الأول، وبعد الهدف الثاني عملنا على تسيير المباراة واقتصاد الجهد. وتابع: الحمد لله قمنا بالخطوة الأولى وهي التأهل لربع النهائي. أنا سعيد وفخور باللاعبين. المهم الآن هو الاسترجاع الجيد قبل مواجهة الإمارات، لأن العامل البدني يصنع الفارق، وليس من السهل خوض مباراة كل 3 أيام.